مرحبا. ليفربول واخيرا بعد 30 سنه جاب الدوري الانجليزي. بهال 30 سنه زحط جيرارد، جاب ليستر الدوري، اجا ترامب، راح اوباما، اجا ماكرون، راح شيراك، اجا ساركوزي، تغيرت الدنيا، اجت كورونا، قعدنا ببيوتنا. ولكن الخبريه الحلوه اللي بعد 30 سنه ليفربول جاب الدوري واخيرا، فمبروك. وهذا القميص لونه نوعا ما احمر تضامنا معكم، فالف مبروك لليفربول. هلا اذا سالتكم مشجعين ليفربول شو اهم مباريات لعبها ليفربول بتاريخه، فحيقول لك غالبا المباراه النهائيه اللي لعبوها السنه الماضيه ضد توتنهام، او مباريات معينه من المباريات اللي لعبوها بالدوري هالسنه، بما انه جابوا الدوري هالسنه. بس هدول المشجعين المشجعين الجداد ليفربول اللي صاروا يشجعوه بس بعد اجى لعندهم محمد صلاح. اما الليفربولي الاصلي بيقول لك بدون ما يفكر يعني نهائي 2005، او بيقولوا لها معجزه اسطنبول. الميلان كان معه ديدا حارس مرمى، الدفاع كان كافو، مالديني، نيستا، ستام، الوسط كان فيه بيرلو، جاتوزو، سيدورف، كاكا، الهجوم كان فيه شفشنكو، كريسبو. اما فريق ليفربول كان معه اسماء ما كتير حتعرفوها، بس من اشهر اسماء جيرارد اللي كان بوقتها فعلا لاعب منيح، تشابي الونسو اللي كان مو تشابي الونسو تبع ريال، يعني كان لاعب اوكي منيح بس ما كان المرعب اللي بنعرفه، المايسترو اللي بيقود اي خط وسط. وكان عندهم برش بالهجوم اللي هو ما كان بحياته هالمهاجم الفظيع يعني. وكان مدرب اي سي ميلان هو كارلو انشيلوتي، المدرب اللي موت فيه وبحبه كتير، ومدرب ليفربول بينيتز. على الورق مثل ما كنتم ملاحظين، وحيلا حدا عنده شويه اطلاع على الفوتبول حيقول المباراه منتهيه على الورق، حتما الاي سي ميلان ربحان، ما لا في نقاش يعني بالموضوع. بلشت المباراه، الميلان جاب اول جول وثاني جول وثالث جول وثالث جول، ولو انه برنامج عن الموسيقى بس لازم تشوفوا الشوتينج تكنيك تبع كريسبو، ححط مقطع. للدقيقه 55 كان الميلان متقدم 3-0. من الدقيقة 55 للدقيقة 90 رجعوا ليفربول وحطوا 3 جوال ورا بعض. المباراة بدأت شوطين إضافيات، بعدين لعبوا ضربات جزاء ترجيحية وليفربول أخذ الكأس. ليش عم بحكي لكم عن المباراة؟ لأنه الجمهور لعب دور حاسم جدا جدا بهالمباراة، وما سكت وموقف تشجيع فريقه، وهو حتى خسران 3-0. واللي بيعرف جماهير ليفربول بيعرف إنه في عندهم غنية دائما بيغنوها، هي You will never walk alone. هي غنية بشجعوا المشجعين بليفربول. وحابب أقرأ لكم شو قال أنشيلوتي عن هاي الغنية وعن نهائي اسطنبول. قال أنشيلوتي: أتذكر عندما لعبنا في تركيا وكنا متقدمين 3-0 في الشوط الأول، كانت هناك 45 دقيقة أخرى لم يكف عشاق ليفربول في أول 10 دقائق منها عن غناء أغنية لن تسير وحدك، يعني هي You will never walk alone، وهذا صدمني. لا أعتقد أن الأغنية سببا في عودة ليفربول في المباراة وقتها، ولكنها ساعدت بكل تأكيد. لما مدرب بحجم أنشيلوتي بيقول لك أن الأغنية ساعدت بالتأكيد بعودة ليفربول من 3-0 وبالأخير يربحوا لقب نهائي دوري أبطال أوروبا بال 2005، فيك تعرف قديش مهمة كانت هاي الأغنية بصناعة تاريخ هذا النادي. اليوم رح نحكي عن ليفربول، عن فرق الفوتبول، عن الموسيقى، عن أناشيد الجماهير وشو علاقتها ببعض. بليز لايك شير وسبسكرايب على فيسبوك، يوتيوب وإنستغرام. معكم ياس اليماني بحلقة جديدة من مايسترو. جمهور ليفربول جمهور بيحب الفوتبول ويدمه الفوتبول، والمدينة هي مدينة موسيقى، بكفي إن لكم طلع منها البيتلز وهي عايشة بالموسيقى. وحتى اللي بتابعوا ليفربول بيعرفوا إنه عملوا غنية محمد صلاح، مو صلاح ذا إيجيبشن كينج، يعني مو صلاح الملك المصري. وغنيتهم You will never walk alone هي من أشهر الأغاني اللي بيستعملوها المشجعين حول العالم لتشجيع فريقهم. كارلو أنشيلوتي مدرب نفسه اللي حكينا عنه بلهلا بعد سنين راح درب مدريد، وتشاء صدف انه مباراته تكون ضد ليفربول مرة ثانية. وبيقول أنشيلوتي بمؤتمر الصحفي انه راح يعمل كل جهده ليروح بكير على الملعب مشان يسمع جماهير ليفربول عم تغني هاي الغنية You will never walk alone. وبرأيه انه جمهور ليفربول من اجمل جماهير الفوتبول اللي شافها بحياته، وهذا بيبين معك لما مدرب الفريق الخصم يفوت بوقت ابكر على الملعب عشان يسمع جماهير الفريق الخصم عم تغني هي الاغاني. هلا الدوري الانجليزي بشكل عام وفرقه كل فرقه عنده اغاني عن جد حلوه، وبنذكر منها غنيه مانشستر يونايتد اللي اغلبكم يمكن سمعانا جلوري او النصر. هي كمان غنيه كتير معروفه واغلبنا سمعانا اذا كان ما غنيه كتير حلوه. كمان تشيلسي في عنده غنية حلوة
وبيحبوها العالم هي Blue is the color. بس الغنية الأحلى برأيي هي غنية مانشستر سيتي بلو مون، واللي هي غنية هادية شوي، ما بعرف شلون ممكن تزبط تكون غنية حماسية لفريق بملعب. أما أغنيتي المفضلة بالدوري الإنجليزي لأنها You Will Never Walk Alone تبع ليفربول، ولأنها جلوري جلوري المشهورة تبع مانشستر يونايتد، ولكنها غنية فريق ويست هام يلي اسمها I am forever blowing bubbles، يعني أنا سوف أنفخ الفقاعات إلى الأبد. شوف الكلام شو حلو والغنية شو حلوة. إذا رحنا على الدوري الإيطالي حتلاقوا غنية الإنتر الرسمية مغنينا زانيتي وجوليو سيزر ومانشيني ومجموعة من نجوم الإنتر بهذاك الوقت. كمان أغنية اليوفنتوس اليوفي فيها تفاؤل، فيها فرح، فيها حالة من الإيجابية. ولكن اسمعوا لي غنية الاي سي ميلان اللي كلياتها تقل وعم تشر تقل وتاريخ وما بعرف شو هي الموسيقى الجميلة. وإذا منروح على ألمانيا منلاقي برأيي أجمل موسيقى عملوها المشجعين، فأغنية بايرن ميونخ أو بايرن ميونخ الشهيرة شتيرن ديس زودنس يعني نجمة الجنوب، غنية جميلة جدا وألمانية وبتحس فيها نفس الروك الألماني أو الشلاجر بيقولوا له. غنية فعلا اتراكتيف، بتوصل لكل الناس، حلوة وفيها انرجي وبتحس فيها عظمة بايرن ميونخ. مشجعين نادي دورتموند عندهم غنية لا تقل جمالا عن مشجعين نادي بايرن ميونخ، أولي يتسكوم در بي فاو بي، ومعناتها أولي البي فاو بي اللي هو شعار دورتموند هلأ جايين. كتير غنية حلوة. ومع العلم أن الدوري التركي لا يعتبر من أكبر الدوريات بالعالم، ولكن كمان جنون الفوتبول بالدوري التركي شيء يعني أكيد شايفينه مكان ما، وصورة الملاعب اللي كلها هيك لونها حمراء وكلها شعلة نار، وخصوصي بمباريات غالاتا سراي بتصير مجازر بمباريات غالاتا سراي. ولما بتسمعوا غنية غالاتا سراي والفخر اللي فيها والشموخ يعني شغلة مرعبة، غنية مشجعي غالاتا سراي بتجنن لازم تسمعوها. فنربخشة الفريق الثاني الكبير بتركيا كمان عنده غنية حلوة بالصدفة المطلقة. ألوان غالاتا سراي أحمر وألوان فنربخشة أصفر وأسود، يعني مثل ألمانيا، مثل أكبر فريقين بألمانيا. أما الغنية الأجمل برأيي بتركيا هي غنية مشجعي بشكتاش، لأنه هي الغنية الوحيدة للمشجعين اللي هي 6/8. هلا بدول الخليج كمان بيشجعوا المشجعين على إيقاعات 6/8، ولكن أنا لقيتها حلوة إنه الغنية مشجعين تركيا لنادي بشكتاش هي على 6/8.
بإسبانيا في عنا الكبيرين جدا برشلونة وريال مدريد، فأغنية مشجعي برشلونة ذات طابع احتفالي، ذات هوية كتالونية، وسمعناها كتير لأنه ما شاء الله برشلونة ما خلوا شيء ما ربحوه بآخر 20 سنة. ولكن مشجع برشلوني بقلكن برأيي الشخصي انه اغنية العاشرة، اغنية التايتل، اللقب رقم 10 بدوري الابطال لريال مدريد ما في عظمة بعدها. يعني فلورنتينو بيريز مدير ريال مدريد احسن شيء عمله انه جاب شخص فهمان عمل موسيقى للعاشرة، وبالفيديو بتلاقوا كل الشباب، بتلاقوا رونالدو، بتلاقوا مودريتش، بتلاقوا كاسياس، بتلاقوا كل نجوم ريال مدريد عم يغنوا بهالغنية، وإلها عن جد طابع رهيب. وأنا ولو إني برشلوني من مفضلين عندي هالغنية، فعلا ريال مدريد تقيل. وكرة القدم الأوروبية بشكل عام محظوظة يكون عندنا نشيد بهالجمال مثل نشيد دوري الأبطال اللي حكينا عليه بحلقات سابقة، وهو من تأليف توني بريتن. ورح أقرأ لكم شو لقيت من مواقع مختلفة. تير شتيجن حارس برشلونة وألمانيا، ميسون ماونت لاعب تشيلسي، كارفاخال لاعب ريال مدريد، غاريث بيل لاعب ريال مدريد، أدي بايور لاعب أرسنال السابق. وكتير كتير كتير من اللاعبين قالوا إنه هن لما بيسمعوا نشيد دوري الأبطال تسري قشعريرة في أبدانهم. حتى على الصعيد العالمي وبتاريخ كأس العالم كان في غنيتين كتير علمت عند الناس. غنية ريكي مارتن اللي انشهرت كتير وضربت الدنيا وما في حدا ما سمعها، يلي اسمها لا كوبا دي لا فيدا. الغنية كتير انشهرت وكتير كتير حلوة وكتير معبرة عن كأس العالم، ولهلا كأس العالم نوعا ما مربوط معنا بهالغنية. في الغنية طلعت جديد بال 2010 بساوث افريكا اللي غنيتها شاكيرا، اللي هي اسمها واكا واكا، وفيها ايقاعات افريقيه، وكان اول مره يصير كاس العالم بافريقيا. كمان هي انحفلت بذاكرتنا كاغنيه بتعبر عن كاس العالم وعن جمال هذيك الكاس العالم، وكان فيها اصوات قتل الفوفوزيلا اللي ما كنا نعرف شو هي، وبتعمل كتير ضجيج بقلب الملعب. فمثل ما شايفين كمان الاغاني موسيقيه ربطتنا باحداث كبيره مثل كاس العالم. أما عربيا وتحديدا من بلدي سوريا، فجمهور نادي الكرامة عندهم غنية بتجنن واسمها نحن الفرسان. شوف هالكلام شو حلو. نحن الفرسان، نحن نادي الكرامة في كل مكان، ببلدنا إلنا علامة. وجمهور نادي الوحدة الدمشقي، المدينة اللي أنا جاي منها، عندهم جوا الشام برا الشام وحدوية يا سلام. جوا الشام برا الشام وحدوية يا سلام، جوا الشام برا الشام وحدوية يا سلام. أما نادي الاتحاد الحلبي عنده طبعا أغاني كتير معروفة مثل اتحاد يا أهلي، معروفة كتير، ولكن من أشهر أغانيه كمان هي الأغنية نفسها تبع جمهور نادي الأهلي المصري. وبتخيل استعملوا غنية نادي الأهلي المصري لأنه الاتحاد كمان كان اسمه النادي الأهلي من زمان. وإذا رحنا على مصر طبعا بدنا نحكي عن نادي الأهلي، ما في مجال يعني، ونحكي عن غنيته اللي استعملها نادي الاتحاد السوري اللي هي عمري ما حب غير الأهلي. عمري ما حب غير الأهلي ولا في غيره يفرحني، دايما بعاود أخلكم عمري عشان الأهلي. والزمالك كمان عنده أغاني بس بصراحة أضعف شوي من غنية الأهلي، معلش اسمحوا لي فيها الزملكاوية، اللي هي هو زمالك. وبتونس جمهور الترجي المرعب اللي بتفوت على الملعب بتلاقي الملعب كله أحمر وشاعلين الدنيا كلها بالأحمر، وجمهور مرعب جمهور تونس. وجمهور الترجي بالذات عنده غنية معروفة كتير اللي هي ترجع بينا اليمات، دائما بيغنوها. في البلاد وإن شاء الله نشوف أي بسمة يا رب تعود، كل وقت
والصفاقسي التونسي كمان عنده غنية معروفة هي قلعة الأجداد. إذا رحنا على المغرب، الوداد البيضاوي عنده غنية عن جد حلوة ومميزة، اللي هي ما فهمت كتير من كلامها لأنه بتعرفوا أنتم اللهجة المغاربية شوي صعبة، بس بيقولوا يا ليلي لو وبيغنوها بيعودوا يا ليلي لو يا ليلي لو. هي غنية كتير حلوة. أما الغنية الأشهر لمشجعين المغرب اللي هي غنية نادي الرجاء البيضاوي، واللي تغنت في كتير مناسبات لدعم القضية الفلسطينية والشعب الفلسطيني. وبالسعودية عندكم جمهور الهلال العظيم الفظيع المرعب، يلي متى ما بلش ما عاد يوقف لآخر المباراة، وإيقاعات خليجية وهتافات خليجية وأجواء جميلة جدا. وجمهور الأهلي اللي بيلعب معهم عمر السومة، السفاح القاتل المجرم، اللي بيغنوا الأهلي جينا. وفي بلدان تانية انشهرت فيها أغاني تحكي عن المنتخب الوطني مو عن الأندية. يعني مثلا هي الأغنية اللي عملت خصيصا للمنتخب الجزائري انشهرت كتير، وخصوصا بصعود المنتخب الجزائري وبنجومه وإنجازاته بآخر 10 سنين. وبقطر كمان حيوا فريقي، الأغنية اللي كانت قديمة وجددوها، وطبعا صار في أحداث مهمة بقطر بآخر 10 سنين، جابوا كأس آسيا، الفريق لعب كتير منيح بأكثر من بطولة، فهي الغنية رجعت مرة تانية وطلعت لفوق. وبسوريا في عنا غنية عصمة رشيد دقوا على الخشب، ويلي كان مخرج ما عنده كتير وقت يعمل إخراج حلو لهي الغنية، فكانت المهارة الإخراجية الوحيدة اللي استعملها إنه يقدم الفيديو ويرجعه، فأنتوا بتلاقوا اللاعب عم يعمل هيك وهيك هيك وهيك هيك. والنصر انكتب على الخشب. بنهاية هاي الحلقة بحب أتشكركم لحضوركم. بليز لايك شير وسبسكرايب على فيسبوك انستغرام ويوتيوب، وما تنسوا تفعلوا الجرس باليوتيوب وتحطوا أريني أولا أو سي فيرست على الفيسبوك. احضروا حلقاتنا الماضية وشوفونا بحلقاتنا المستقبلية. كان معكم إياس سليماني بحلقة جديدة من مايسترو. سلام.